صباح الحب، صباح العلم والكتب والثقافة اللي تصب، صباح السلاعة اللي وفات والايام اللي زهات والقراية اللي بدات. مستمع يزيك من النوم وراك غدوة 7 تقوم. ان شاء الله نهارك مبروك سعيد وربي ينوب عليك وفلوس علوش العيد. امين. مش مشكل كي يبدا له في ال garantie وله جديد، المفيد كي راك يولي بعبع من بعيد. امين. الكتاب اللي اخترته اليوم هو roman Ce que le jour doit à la nuit، او بالعربية ما يدين به النهار لليل. ال dictionnaire يا حبيبي نار. شنو الفرق بين ال dictionnaire وال dictionnaire؟ اي سيدي، ال dictionnaire نفسروا به الكلمات العربيه، الكلمات الفرنسيه، فهمت؟ عموما اما انا في dictionnaire نفسروا كلمات توانسة اللي يقولوهم احنا بيناتنا، يا وائل يا عسل يا سمح مسمح زينك، فهمت الفوز هذاك؟ يقدر معناها امورك في ال c'est bon. امورك في ال c'est bon. تلميذه في العمر هذايا تقرا في معهد، ترى في قيم يعنف في امها قدامها، شنو هي نفسية التلميذة؟ باش ترجع تقرا؟ امها عندها معناها يعني توا كما قلت عندها سقوط في عينها. بربي ردوا بالكم على صغيراتنا ومستقبل صغيراتنا، راهم هما نور عيننا. وبالمناسبة حتى عينينا نردوا بالكم عليهم، ماذا بيكم نور عينينا وعينينا. كما قلت علوش في المطار، قعود في حي النصر، الخنازر زاد في حي النصر. بالنسبة للسلطات اللي من مشمولاتها جمال ونظافة المدن، اللي قاعدين يتفرجوا واللي قاعدين يضربوا في النوم واللي ما همش قاعدين يخدموا في خدمتهم، سلموا عليهم برشا وقولوا لهم هانا قاعدين قعود. تعرفوا يا جماعة ايش معناها عادل العلمي وامينه فمال فرد مسيره؟ تعرفوا ايش معناها؟ معناها كيما تقول انت لبلبي بالمايونيز. أيوة. ولا خلخال فضة على micro-jupe. تصور انت وتخيل ريحه المشوي، ريحه المشوي الله، والكبده المشويه، عينيا خرجوا قلوب قلوب، وحس الفحم اللي طقطق. ايوه هذا الكل في ريحه المشويه يا معلم. بدات من توا السلطة المشويه والخبز الطابونه يا ميمتي. بعد ايش اسمه البرنامج؟ اسمه مزيان يا للا، اسمه مزيان يا للا، يا للا للا يا للا. أكثر من الأخوات، عشرتنا دامت 6 سنين، أحلى أيام اتعدات بيني أنا واسكندرينا. عرسها في جوان اللي فات، راجلها اسمه أنيسة، جيبوا طفل ولا فتاة يكون ليكم أحسن ونيسة. ربي يهنيك ربي يهنيك، اسمع نصيحة الله يخليك، ربي يهديك ربي يهديك، تفيق وتقف عالبوتيك، ربي يعطيك ربي يعطيك، وتاخد فلوسك الكل في ايديك، ربي يجزيك ربي يجزيك، نقص من الايد الله يخليك. صاحبتي سكا ازين البنات، ال shopping راهي تموت عليها، glace ها معبي بالفيستات، جميع الالوان تلقاو فيها، لا تحب لا noir لا كروات، اللي تلبسو سكا يواتيها، مني ليك هالكلمات في اسمه مزيان اللي نغنيها. ربي يهنيك ربي يهنيك، ربي يهنيك ربي يهنيك، ربي يهنيك ربي يهنيك، هذه الغناية هدية ليك، ربي يهنيك ربي يهنيك، راني يا اسكندرين نموت عليك، ربي يهنيك ربي يهنيك، اسمع نصيحة الله يخليك، ربي يهديك ربي يهديك، تفيق وتقف عالبوتيك، ربي يعطيك ربي يعطيك، وتاخد فلوسك الكل في ايديك، بربي يجزيك بربي يجزيك، نقص من الكريدة الله يخليك.